وبعدين انت سالت مني ليه؟ انا بقول لك يا عمرو، هو انت مش عمرو؟ يعني انت في البطاقه عمرو، والناس كلها عارفه انك عمرو، ايام مبارك كنت عمرو، وفي الثوره كنت عمرو، وما زلت عمرو، وهتفضل طول عمرك عمرو. وبعدين هو انت اللي لوحدك اللي عمرو؟ ما في مصر مليون عمرو. ايه يا عمرو؟ ايه يا عمرو؟ كل حاجه حصلت وانا عمال اظبط في مصر، عمال اطير في السحابه، وانتوا عمالين تموتوا. ادي انا هتكلم كده، اروح اشد بوتر بقى بكره واجي لهم هناك فين. كل حاجه حصلت وانا عمال اظبط في مصر، عمال اطير في السحابه، وانتوا عمالين تموتوا. ادي انا هتكلم كده، اروح اشد بوتر بقى بكره واجي لهم هناك فين. انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ انه متصورين ان هم يهربوا من قدام عيني وروحوا في حارة مزنوقة علشان يعملوا حاجة غلط. وهتدفعوا، هتدفعوا. بقول اهو هتدفع، يعني هتدفع. ما تعرفناش. أنا بابا يلا. قولي أخبارك. جرأة حلوة، مفيش كلام. الفل. صباح هادي، صباحك جاي على هادي، صباح مليان امل وحنان، صباحه جديد ومش عادي. انت هتستهبل في عشر وايه ده في حد بيهدي وانا بيتكلم على جنبه؟ نفسي حاجه بتاعتي خالص. هتختاروا رقم واحد او اثنين او ثلاثه، بطلوا. التليفون ليه؟ انا في ايه يا ماما؟ ما فتحت عليك التليفون. انا اللي فتحت عليك الحمام. مين؟ المعلم فالنتينو موجود؟ ايوه يا عم موجود، بس تقريبا فاصل شحن جوه. قول لعباس الخرع جاب لك الحاجات دي، واللي بالي بالك ما قابلهوش النهارده والحواري محصلها، فيبقى حبه حبه على هتاري عشان ما يبشنوش. وبلاش انت اللي كان بابا بيشوط فيكي. تاخد العربية الطريق الصحراوي تقف عند الكيلو 5200. عارفه ان انا حافظه صم. يا رب ايدك تشال. ما اقدرش اترجاكوا اكتر من كده. تقدروا تجيبوا اي مطرب تاني يا حبيبي؟ انت اللي هتغني يا رمان. تاخدوا مرادا يا ولدي غرغان ين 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 هي الدنيا. بعد 14 سنة خدمة في ثانوي بتقولي انا حمار وغبي. الحمد لله رب العالمين. الاثنين حمار وغبي. باركي لي يلا. انا حمار وغبي. عايز ارجع يعني اطرش، بالتعبير البلدي استنطق. انا حمار وغبي. الحمد لله رب العالمين. الاثنين حمار وغبي. باركي لي يلا. انا حمار وغبي. كده برضو يا قمر توعدني على السهر. كده برضو يا قمر توعدني على السهر. كده بحبك ونفسي جوزك يسيبني احبك. طب ما هو بقى له 10 سنين عايش معاه صحيح. بقى اتكلم انا، هقول لك انا بحبك ونفسي جوزك. ايوه بحبك ونفسي جوزك يسيبني احبك.
او يطنش او يلعب مع عمرو تحت.